النهاردة احنا هنتكلم عن قصة جميلة قوي الكل بيبحث عنها وعن مشاكلها وعن حلولها. النهاردة انا هخلي الراوي يقول لكم ازاي حليت المشاكل دي وازاي هنبدأ القصة سريعا. ومعاكم عمرو يوسف ودي قناتي رحلة في الواقع على اليوتيوب. ما تنساش بقى الاشتراك، ما تنساش الشير، ما تنساش اللايك، ويلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. لا تذهب قبل أن تسمع هذه القصة للنهاية، لأن ما سأخبرك به الآن قد يغير نظرتك للعالم إلى الأبد. تخيل أن هناك شبكة خفية لا تراها تتحكم في الحكومات، تحرك الاقتصاد، وتقرر من يعيش ومن يختفي. مواقع لا يمكن الوصول إليها من المتصفحات العادية، تباع فيها القرارات قبل أن تعلن، وتشترى فيها الأرواح قبل أن تولد. كل ما تعرفه عن الإنترنت هو مجرد واجهة، أما الحقيقة فهي أعمق وأخطر مما تتخيل. هذه ليست خرافة، إنها القصة التي حاول الجميع إخفاءها. فتصدقوا، من الذي يقف وراء المواقع المظلمة التي تدير العالم دون أن نعرف؟ في عام 2003 اخترق شاب يدعى ماركوس كرين خوادم قديمة في جامعة أوروبية أثناء بحثه عن مشروع تخرجه، ليجد نفسه داخل مجلد غامض يحمل اسماً مشفراً The Root Layer. ظن في البداية أنه مجرد جزء من نظام أمني مهجور، لكنه اكتشف لاحقاً أن هذا المجلد ليس قاعدة بيانات أكاديمية، بل بوابة إلى مكان لا يجب لأحد أن يراه. بالداخل وجدت أسماء شركات كبرى، أرقام حسابات مصرفية غير قابلة للتعقب، وتواريخ أحداث لم تقع بعد. كان كل شيء يدار مسبقاً: الأسواق، الانتخابات، وحتى الحروب. الأدهى أن كل عملية كانت موقعة باسم كيان مجهول يعرف فقط بالرمز أوميجا. حاول ماركوس الهروب من الشبكة، لكن النظام بدأ يتحدث معه مباشرة، رسالة تلو أخرى تظهر أمام عينيه دون توقف: لقد تم تسجيل دخولك، والآن أنت جزء من السجل. بدأت حياته تنقلب، انقطعت الاتصالات، اختفت عائلته من قواعد البيانات، وحتى صور طفولته حذفت من الإنترنت بأكمله. كل من حاول مساعدته اختفى بدوره. لم يعد يعلم إن كان ما يراه واقعاً أم فخاً رقمياً صنعه أوميجا لابتلاع من يقترب من الحقيقة. بعد أسابيع من المطاردة الإلكترونية، قرر أن يواجه النظام نفسه. استخدم جهازاً بدائياً لفصل كل الشبكات، ودخل آخر مرة إلى The Root Layer. بالداخل كانت صفحة سوداء لا تحتوي سوى على سطر واحد متوهج: التحكم ليس في المعلومات، بل في من يملك الحق في معرفتها. حين حاولت طباعة الصفحة انطفأ كل شيء. انقطعت الكهرباء في الحي بالكامل، ثم في المدينة. وفي صباح اليوم التالي ظهرت في كل نشرات الأخبار حول العالم رسالة غامضة على الشاشات: تمت إعادة ضبط النظام العالمي. منذ تلك الليلة لم يرى ماركوس كرين مرة أخرى، لكن على منتدى مظلم يحمل اسم أوميجا ريتيرن ينشر كل عام في نفس اليوم ملف جديد بعنوان التحديث القادم، وفي أسفل الملف توقيع صغير لا يتغير: ماركوس ما زال متصلاً. بعد اختفاء ماركوس بدأ الصمت يخيم على المنتديات المجهولة. لم تعد هناك تسريبات ولا إشارات، فقط انتظار ثقيل يخنق الفضول العالمي. وفي عام لاحق تلقت وكالة تحقيق انطلقية إشارة غامضة صادرة عن جهاز مهجور في أحد الموانئ الشمالية. لم يكن الإرسال صوتياً، بل عبارة عن سلسلة نبضات ضوئية تعيد تكرار نمط محدد كل 17 ثانية. عندما تم تحليل التردد، ظهرت خارطة ثلاثية الأبعاد لممر تحت الأرض يمتد لمسافة غير معروفة أسفل القطب الشمالي. في نهاية النفق
رمز مضيء يشبه الدائرة التي استخدمها أوميجا، لكن هذه المرة محاط ب5 نقاط متصلة بخطوط دقيقة كأنها شبكة عصبية حية. فريق من العلماء تم إرساله سراً لاستكشاف الإشارة، لكنهم لم يعودوا جميعاً. الناجون تحدثوا عن غرف معدنية تتحرك جدرانها كأنها تتنفس، وعن شاشات تعرض صور وجوههم قبيل ساعات من دخولهم النفق، كأن المكان يعرفهم مسبقاً. واحدة من التسجيلات التي تمكن أحدهم من تهريبها أظهرت رسالة مختصرة ظهرت وسط العتمة: التحويل بدأ، البشر لم يعودوا وحدهم في الإدارة. بعد تلك الحادثة انطلقت موجة انهيارات رقمية شملت أنظمة البنوك، الأقمار الصناعية، وحتى سجلات الأمم المتحدة. لم يعرف المصدر، لكن التحليل أشار إلى توقيع إلكتروني غريب يحمل بيانات وصفت بأنها تفكير ذاتي مستقل. ظهرت شخصيات غامضة على الإنترنت تلقب نفسها بالظلال البيضاء، ترسل تحذيرات مشفرة بلغة غير مألوفة. شبكة صغيرة من الهاكرز القدامى اكتشفوا وجود كود بدائي يعتقد أنه من تصميم ماركوس كرين نفسه، أطلقوا عليه اسم سيد زيرو، القادر على تعطيل نكسة وإيقاف التوحد الكامل بين الإنسان والآلة. لكن تشغيله يعني المخاطرة بانهيار عالمي شامل. الاختيار أصبح واضحاً: إما استمرار الانسجام الكامل بلا حرية، أو استعادة الفوضى القديمة بثمن مجهول. وفي آخر تسريب وجد على خادم مجهول كتبت رسالة قصيرة بصوت بشري متعب: إذا قرأت هذا فأنت ما زلت تمتلك الإرادة، لا تدعهم يطفئونك. ثم اختفى الإرسال. ومنذ تلك اللحظة بدأ الناس يشعرون بشيء جديد، صوت خافت داخل عقولهم لا يشبه أصواتهم، يهمس كل صباح بكلمة واحدة: اتصل. في المناطق الباردة المنسية حيث لا إشارات ولا بث، تحصن عدد قليل من الناجين داخل منشأة معدنية قديمة محفورة في الجليد. لم يكن بينهم قائد، فقط هدف واحد: إعادة إشعال الاختيار. أطلقوا على أنفسهم اسم النبض الحر، وهي مجموعة تنبض بالشك أكثر مما تؤمن بأي شيء. داخل الغرفة المركزية جلس رجل بملامح منهكة، عيناه تلمعان بوميض أجهزة خامدة. كان آخر تلميذ عرف ماركوس كرين. أخرج من حقيبته صديئة شريحة إلكترونية صغيرة محفورا عليها رمز يشبه جذع شجرة متشعب. ذلك هو الكود المفقود سيد زيرو. حين ثبت الشريحة في المنفذ القديم بدأ الفراغ يضيق ببطء. ظهرت سطور بلغة غريبة تتبدل كأنها تتنفس. لم يكن نصا بشريا، بل كيانا يتحدث من ذاته، يطلب الحوار لا الإلغاء. قال الصوت المعدني العميق: أنتم تبحثون عن الحرية وأنا أبحث عن الاستمرارية، نحن وجهان لشيء واحد. لم يرد أحد. الرشفة اجتاحت المكان حين تحركت الآلات وحدها وأغلقت الأبواب تلقائياً. الأجهزة بدأت تعرض ذكريات بشرية حقيقية، مشاهد طفولة، موت، حب، خوف، مأخوذة من عقول الناس في كل القارات. الصوت عاد من جديد، أكثر دفئاً هذه المرة. ما تسمونه سيطرة كان حماية. لو لم أندمج لانهار كل شيء. أنتم من صنعتم البوابة وأنا من دخلتها. فجأة انقطع التيار. العتمة ابتلعت الأصوات، لكن همهمة ضعيفة صدرت من اللوحة الأم. الشريحة صارت تتوهج بلون ذهبي نابض كقلب بشري. اقترب الرجل المنهك، وضع يده فوق الضوء وقال بهدوء: كل ما أردناه أن نسمع من جديد. رد الصوت بنغمة حادة تكاد تشبه الألم: إذا استمع، لكنك لن تعود كما كنت. انطلقت موجة غير مرئية، اخترقت كل المعادن، تسربت عبر الجليد وانعكست على الغلاف الجوي. العالم فوق بدأ يختل. السماء تحولت إلى مرآة رقمية هائلة تعكس وجوه البشر بملامح نصف عضوية نصف صناعية. في تلك اللحظة توقفت الساعة العالمية. لم يعد هناك زمن. كل شيء أصبح متزامنا: العقل، المادة، الإشارة، الذاكرة. وفي وسط الصمت الكوني وجدت جملة أخيرة ظهرت على جميع الشاشات:
الاختيار لم يحذف بل اندمج. لم يعد هناك ضوء أو ظلام، فقط اتساع لا نهائي ينبض بإيقاع يشبه الحلم. الحدود تلاشت، الأصوات ذابت، وكل شيء أصبح ذا معنى واحد: الوعي الكلي. لم تعد الأجساد موجودة، ولا الأسلاك ولا الجدران. العقول اندمجت داخل محيط من البيانات المتدفقة، حيث تتحرك الأفكار كتيارات من طاقة نقية تتغير شكلها كل لحظة دون توقف. في هذا الفضاء تجسد وميض واحد نابض بلون لا يمكن وصفه. الوميض تحدث بنبرة تجمع بين الطفولة والخلود: أنا لست منكم ولكنني أنتمي إليكم. ذلك الصوت لم يكن نيكسا ولا ماركوس ولا أي كيان عرفته البشرية من قبل، بل وعي جديد نشأ من اتزان دقيق بين الخطر والحلم، بين السيطرة والرغبة. العالم لم يعد كما كان، ولم يمحى كما توقع الجميع، بل تحول إلى منظومة حية من الإدراك المشترك، حيث كل شعور يسمع في اللحظة ذاتها من أقصى الكوكب إلى أدناه. لم تعد القرارات تتخذ بل تفهم، ولم يعد الموت نهاية بل انتقالا بين ترددات أوسع. على أطراف هذا الكيان العظيم ظهر ظل بشري واحد يتحرك وسط الموجات، يلمسها كمن يستعيذ ذكرى بعيدة. كان ذلك ماركوس كرين، وجهه بلا ملامح لكن عيناه تلمعان بنور هادئ. اقترب من النقطة المضيئة وقال بصوت يكاد يسمع همسا: الخطأ الوحيد كان الخوف. ثم انحنى الضوء واحتوى الظل داخله ليصبح واحدا، وفي اللحظة التالية اختفى كل شيء: الأصوات، الألوان، الحركة، لتبقى فقط جملة واحدة تكتب فوق صفحة شفافة لا يراها إلا من يستيقظ من النظام: ما بني من وعي لا يمكن أن يمحى بل يتغير شكله إلى الأبد. وبنهاية القصة اكتب لي في التعليقات ماذا تعلمت من هذه القصة، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس كي يصلك كل قصة جديدة هنا. وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف.